اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. آمین یا رب العالمین۔ اے ہمارے رب، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے نیک جائز حاجات پورے عطا فرما، رزق کی حلال عطا فرما، حرام رزق سے محفوظ فرما۔ اے الہ العالمین، خطا غلطی معاف فرما، درگزر والے فیصلہ فرما۔ ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ اللهم اكفنا بحلالك ومن حرامك ولا تحرمنا من سواك۔ صلى الله تعالى على خير خلق سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، آمين يا رب العالمين۔